ها هو من بعد ما قطعناه، دابا ان شاء الله غندخلوه للفران يكرم. يتكرمل. يتكرمل، يتقرمش. نخليكم معنا تنجبدوه، وبالصحه والراحة للجميع. حتى الدراري الصغار كيحماقوا عليك. هذا انا ولدي راه شبع، هو سخون وكياكلو. البنات كي داير؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا على خير وبخير. مرحبا بكم في قناة ام عزه وعروستها. غبرنا عليكم غبرة، سمحوا لينا لظروف عائلية. المهم جيت نشارك معكم في قصاد ديال عاشوراء مالحين، كيجيو زوينين من صنع منزلي. المهم نزيدو المقادير. هنا درت معلقه ديال التحميره او ما يسمى بالبابريكا، راس المعلقة ديال البزار، معلقه صغيرة ديال الثومه بودره، معلقه صغيرة ديال الفلفل حار، معلقه ديال الخميره فورية، وشوية ديال الملح، وخماره حمراء، وثلاثة ديال الفرماجات، ومعلقة ديال الموطارد الا كان ديروا معلقه، الا ما كانش ماشي ضروري، وكاس بين الزبدة والزيت. هادشي كامل كنديروه في نص كيلو ديال الدقيق. خليكم معنا حتى التالي وتشوفوا كي غادي يجيو. درنا نص كيلو ديال الفورص مع الزعتر، غنديرو الخميره، زدت شوية الخميره على حساب الجو، ندير الزبدة، الزبدة حتى هي جمدت. شوية السكر، خلطو كامل هادشي. كتطحن كامل، تدخل فيه ديك الزبدة وداك الخميرة. كاين اللي كيدير فيه البيض، لا بغا يدير فيه بيضة وحدة. هو دخل كامل، شفتو طحن ولا هكا كلشي الزبدة داخله فيه. هاد الريحة الزعتر طالعه زوينة. كاين اللي كيدير الزعتر حتى للتالي، كيقسم العجينة وكيدير كره فيها الزعتر، كره فيها الهريسه، كره فيها الزيتون مقطع كحل الا كاين، وكره ديال الفرماج باش كيجي مالح شوية. نقطعو دوك الفرماجات. انا عندي شوية، نخلي وحده نديرها في التالي. دابا درت هادشي كامل، غندير هادشي كامل. كنبغي نديرو في الاول باش يتخلط مع الطحين، باش ملي ندير هكا الماء ما تبقاش شي بلاصة عندي مجموعة، كلشي. درت الحار من الاول حيت حنا كاملين كيعجبنا الحار، ما كان درت واحد شوية حتى كنقصو ونزيد الحار. كاين اللي كيبغيه بزاف، كاين اللي كيبغيه غير شوية. ندير الماء. الماء دافي. كنجمعها بصبعانا. خليكم معنا حتى التالي. جمعناها، زدنا خمارة نسيت ما وريتها لكمش، ومعلقة ديال المطارد فهي نسيتها حتى شفت القرعة. دابا كنقسموا الكرات على جوج، كاين اللي كيقسمهم على 4 باش هادي نزيد لها فرماجه. درنا 3 فرماجات على حساب نص كيلو، فرماجه واحدة هكا. ندخل فيها ديك الفرماجه مزيان. نص كيلو كديري فيه خمارة حمراء الحلوة. يا بينتها في التقديم ونسيت ما درتهاش حتى كحسنا القصريه عاد بانت لينا. عرفتي ملي كتبغي تصوري التوتر كلشي داكشي علاش. دابا دخلنا فيها داك مزيان، كنطلقوها بصبعنا باش كيجينا داك الثقب من داخل. شكرا للمتتبعين دمهم العزيزة داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، ترضي عليكم كاملين جميعا. هانتوما هذه خليوها هكا، وهذه غنزيدو لها الحار واللون بابريكا شي معلقه باش تعطينا داك اللون، ولا ما بغاش بلاش. نزيد الحار على حساب. كاين اللي كيدير الهريسه، قلبنا عليها ما لقيناهاش، لقيناها تسالات، عوضناها بالفلفل الاسود، فلفل الحار، وندير معلقه ديال بابريكا. حتى هي نشتتها عليه كامل بحال هكا، ونبدا نجمع هكا حتى تبان لينا انها تجانست كلها دخلت مع بعضياتها، واللون ولا داك اللون اللي بغينا. وخليكم معنا حتى التالي. صغيور غطيناه ميكا. دابا نبدا الحل. كاين اللي كيديرو دائري، كاين اللي انا كنفضل ندير التحلبيل بحال هكا. كنحاول نمشي مع القناة قد قد بحال هكا بحال هكا باش هنا يكون هكا قد. نحطهم هكا جانبا يرخيو راسهم باش يجوني ساهلين في التحلبيل. كيرخيو راسهم الحجم اللي بغيتي ديريه كيعاونوك فيه، اما دابا بحال هكا تحلبيهم كيرجعوا فيك. علاش كنديرهم كاملين كنمشي كنحط لكم بحال هكا. احنا سالينا بالتحليل ديالهم. ها نتوما، هانتوما هذا اللي فيه الحار وهذا اللي ما فيهش. شتي ما كيبانش، ما كيعطيش حق اللون. اصلا انا ما درتش بزاف ديال البابريكا، درت غير معلقه، يعني بلا ما نزيدو ديك المواد الكيماوية ديالها. هانتوما هذا الشيء كامل دابا خليتهم يرخيو راسهم وغادي نولي نحربلهم رقاقين. هانتوما خليكم معنا حتى التالي ونوريكم كيفاش درت لهم. هانتوما بعد ما حربلناهم كاملين على هذا الشكل، كانوا اللي تقسمت لينا ما بغيناش نعاودو من الاول، حيت الا تقسمت لك ما كتبغيش تلصق. كنلاقيو الهدية اللي تقسم غير معاها حداها. هانتوما دابا ندخلوه للفران يطيب، غير شد راسو بما بالينا شد راسو ونخرجوه حتى نقطعوه عاد ندخلوه يتقرمل. هانتوما هكا انا درت داك اللي فيه الفرماج مع اللي فيه الحار، خلطت، ولكن الالوان كيبانوا ليا كما قلت التليفون ما كيعطيش حق التصويره. خليكم معنا. حتى الدراري الصغار كيحماقوا عليه. هذا انا ولدي راه شبع، هو سخون وكياكلو.